مساء الخير، اليوم اخترت لكم قصيدة للشاعر الراحل أمجد ناصر من مجموعته وصول الغرباء. عنوان القصيدة بينلوب أخرى، وأعتقد أنه الاسم مستقى من الأسطورة الإغريقية بينلوبي. ليل المسافرين ملأت من حسرات الفضة، تحوكها سيدة الانتظار، رجعت أغانيه تهزنا من السويداء. الملثمون يلكزون رواحلهم في مهب اللذة الغامضة للخطر، ويتركون وجوههم للندى الراشح من لهاث الأشجار تحت سماء شهيدة. ليل المسافرين سترة من ليلك على كتفي سيدة ظلت 20 عاما تحوك لهفة صامتة لرجل بركبة جريحة لم يصل